افتح الباب يا رولا. افتح الباب يا رولا، ما كنت مارق من هون، افتحه انت قليل مروه. اهلا، bonjour. كيفك مدام؟ الحمد لله، كيفك انت؟ ماشي الحال؟ كيف صحتك؟ الحمد لله ماشي الحال. ماشي الحال تمام؟ تمام ماشي. ايه كتر خير الله. هيدا جايب الكهرباء. مين؟ هيدا جايب الكهرباء. شو اخبارك؟ ماشي الحال، كيف المدام؟ الحمد لله. طمنا منيحة؟ تفضل تفضل، اهلا وسهلا، تفضل. لا لحظة لحظة لحظة، لوين تفضل؟ هيدا هو؟ ايه انت هو؟ ايه تعال. لا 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 يا عمي يا عمي يا عمي، شو عم تعمل؟ يا عادل خليني اخبرك، يا عادل اسمع شوي بقول لك. معقول؟ شو في؟ تعال. شو في؟ قوم يا دمرته. قوم قوم. هيك دمرته للزلمه؟ شو في؟ شو في؟ لشو ضربته؟ هي ضربته؟ لشو لشو؟ هدي يا عمي. كثير عم تقدر. ما عم تقولي لي هذا جايب الكهرباء؟ شو؟ عم تقولي هذا جايب الكهرباء؟ لك مش جيبه جيبه، هيدا اللي جاب الكهرباء. نزل لتحت دق الديجكتور، هيدا جاب الكهرباء، هيدا اللي جاب الكهرباء. لكم الكهرباء يا زلمة، هيك بتعمل فينا؟ مش جاب الكهرباء؟ تعال يا عمي، تعال تعال يا عمي، تعال بدي اظبط لك ربي. ايه لانه جاب الكهرباء، اجرك كسر له اياها اذا بيجي.